نبرتي كتما مايجو حدري سواتنا نموحاس هلونانان للاونتان بزبل مرح حساب مبل 38 عامت زخري معالتي سماعتات بزت اخبيرهم ابتزته مبجسي صحف زقرو امخاري ميديان كوميونيكيشن تግራይ ايت حدش كحسو حزب تግራይ بزخفلو كبر مسواتي ديمقراسياون ساون مسل حزبታት اذا هاجر كرغاغص كم زخاله حبيرهم حزب تግራይ ابزح زوان حدغا هلونا انصلاليو كم زلو زتقسو ايت حدش حدنتنا بمستام فتناتات بصنعات كنسجر يغبا ايلم حزب تግራይ ببي موالو زكايدو تقادلو زغفلو مسواتنت زمزغبو ورقاو تاريخ عقبنا حدرسو واتنا كي عبرنا قبراوي ملاش نمهب قالنا هديسنا اقاطمنا زلو بهراوي حدقا نممكات حادنتك متنخاريا جيغانو سمعتات زودقلو علامة اب مفصمتون مبصح قالسوم كم زحيلو دما تساتفتي تزاريبهم قالسوم وداتا يودي كن قالش زدن تكون ساتنا سعاري خير سلازلو كنساخدو كنت خوينا كلنا اينا نحادنا كتبها النجر يلي اغني تودب اغني مسمر طوينا كنقالس كنكدلنا زمنغست ملاصقع بتاع عبي بري نهم قالس مدرخات هون يخفوتلو نحنا ونو قولينا نقالس زلنا تودون نزي ترديو አውጎን ተህዝብ ኮይኑ ጸገማት ህዝብ ፈቲሑ ከዕሱ ለخللون ህዝብ ራያ ህዝቡን ተቃላሳይ ህዝቡን ተው መናእሰይ አው ሽቱ ከም ዘብጽሕዎ አነ ርግጸኛ ኮይነ زارب زلغو معالتي سماعتات تنذكر جزاتاو حدنا تግራይ ንምርጋዝ ቃልስና ብምሕያል ክኸውን ይግባእ ዝውል ድማ ሓላፍ ቤት ጽሕፈት ሕወሓት ዘዋደው ትግራይ ኣይተ ተስፋይ ኪዳን እዮም ኣብ ትሕቲ ጸልዓ ዝነብር ህዝቡን ነው ህዝብ ትግራይ ላዕላውነት ግዛት ትግራይ ብኻለቲ ማሕደረሎ ካለት ጸገማቱ ነለው ኩይናትን ደበና ኩይናቱ ነለው ትግራይ ሕዚ ጭቁጥ ሓንቲ ዓዲ ናይ ህልውና ሓደጋ እንትህልዋ እንተሎ قدم كلاخل الله مالك خيطف كم حزبي نزغلتها زي نمم الناس كن حدا قينا غنوكتينا مالك